طيب، نشأة إدارة المواهب. في البداية اللي عنده خلفية عن إدارة الموارد البشرية هيعرف إن أكيد عارفين إن بدايتها كانت بما يسمى بإدارة شؤون العاملين أو البرسونيل. إدارة شؤون العاملين، ابتدت إدارة الموارد البشرية بإدارة شؤون العاملين. طبعا ده كان من يعني تقريبا خمسينات ستينات. كانت إدارة شؤون العاملين هي عبارة عن إيه؟ تهتم بملفات الموظفين، يعني زي أعمل معاهم عقود عمل، والأرشفة بتاعت الملفات بتاعهم، شهايدهم، وما يعني أي أوراق خاصة بالموظفين العاملين عندنا، فبعمل لهم الملفات الخاصة بهم. برضو بحسب الأجور والمرتبات بتاعتهم، أنظم كشوفات الأجور والمرتبات وأضبطها عشان كل شهر أو نهاية الشهر أو حسب التعامل، لو هو بالأجر باليومية، حسب زمان كان الشغل إزاي. المهم كنت العمل هو عبارة عن إيه؟ إن أنا أنظم الملفات أو كشوفات الأجور. بعد كده حساب الإجازات والجزاءات. الإجازات سواء كانت إجازات رسمية أو إجازات بيفرضها القانون وإلى آخره، والجزاءات لو في أي عقوبات معينة أو جزاءات معينة بسبب الغياب أو إلى آخره. فكانت عبارة عن تنظيم لشؤون العاملين مش أكثر، من خلال هذه الوظائف البسيطة اللي كانت تقوم بها. بعد كده حدث تطوير للموارد البشرية، وأصبحت تسمى بإدارة الموارد البشرية. إدارة الموارد البشرية بعد إدارة شؤون العاملين جت عندنا إدارة الموارد البشرية. إدارة الموارد البشرية تهتم بأربع وظائف أساسية ورئيسية، يعني ما فيش إدارة موارد بشرية ما تقومش بأربع الوظائف دي. في وظائف أخرى تفصيلية أكتر، لكن الأساس هم دول. أول حاجة الاستقطاب والاختيار أو التوظيف، اللي هو إزاي أستقطب الموظفين، يعني القوى العاملة اللي بتحتاجها الشركة، وأختار أفضلهم وأسكنهم أو أضعهم في الوظائف. بعد كده أقوم بتدريبهم وتطويرهم، وبعد كده تطورت التدريب والتطوير وأصبحت التعلم والتطوير. تغيرت كلمة التدريب إلى التعلم، على أساس أن التعلم يضفي سمة الاستمرارية. احنا طول حياتنا بنتعلم، تعلم وليس تعليم. التعليم متعلق بالجامعات، لكن التعلم انت تتعلم في طول حياتك، بتتعلم بطريقة رسمية وغير رسمية. وبالتالي شافت الشركات ان هو لازم تغير كلمة تدريب اللي هو مقتصر على برنامج في فترة زمنية معينة ويحقق اهداف محددة، الى كلمة تعلم. وحتى بعد كده ظهر مصطلح المنظمة المتعلمة أو التعلم التنظيمي، اللي هو إن أنت طول وجودك في المنظمة فأنت تتعلم بطريقة رسمية وغير رسمية. بعد كده عندي التعويضات والحوافز. تعويضات اللي هي زي أحسب المرتبات والأجور والمكافآت والأمور المادية، والحوافز سواء كانت مادية كمكافآت وعلاوات وغيرها، أو حوافز معنوية كده. بعد الحوافز زي ما قلنا مادية ومعنوية، عندي إدارة وتقييم الأداء. إزاي ندير أداء الموظفين، وإزاي نقيم الأداء ده، ونشوف إيه الفجوة اللي عندهم، فجوة مهارية محتاجينها عشان نطور من مهاراتهم ونديهم التدريب المناسب. أو تقييم الأداء برضو يدخل ضمن يعني يحقق أهداف أخرى، زي إحنا نشوف الموظفين المتميزين فنعطيهم مكافآت، نعطيهم مميزات معينة، أو ترقية. يعني لو الأداء مناسب فإحنا نقوم بترقيته لمستويات أعلى، والعكس اللي أداؤه مش بالمستوى المطلوب فيتم محاسبته، أو يتم التأكد والتحقق من ما هو سبب الأداء المنخفض. إذا كان في مشكلة معينة أو كده يتم حلها وعلاجها. بعد إدارة الموارد البشرية ظهرت عندي إدارة الموارد البشرية الاستراتيجية. إدارة الموارد البشرية الاستراتيجية بدأت تنظر إلى المورد البشري على أنه شريك استراتيجي. يعني إيه شريك استراتيجي؟ يعني أنه عنصر مهم في المنظمة، ويجب أن إحنا يعني يؤخذ في الاعتبار أثناء اتخاذ القرارات الهامة في الشركة. ما جيش أخذ أي قرار دون أن يعني ما اديش لإدارة الموارد البشرية أي أهمية. بالعكس،
لازم أنها تكون شريكة أو لها دور في هذه القرارات. فتلعب إدارة الموارد البشرية دور الوسيط بين الملاك أو الستوك هولدرز أو أصحاب الشركة وبين الموظفين، وبالتالي هي بتحاول توفق بين أهداف الطرفين، أهداف الأفراد، لأن أكيد الموظفين لما بيدخلوا الشركة عندهم أهداف وطموحات ورغبات حابين إن هم يحققوها، والشركة نفس الحكاية تهدف لها أهداف استراتيجية سواء كانت علنا اللي هو الربح أو الاستقرار والاستمرارية والتقدم والحصول على حصة سوقية مناسبة والمنافسة وغيرها من الأهداف اللي هي حاطها لنفسها، واللي مش هتنفذها إلا من خلال الموارد البشرية، إلا من خلال العاملين والموظفين الموجودين فيها. وبالتالي إدارة الموارد البشرية أصبح لها دور هام، وأصبحت توضع في المستويات الإدارية العليا للدور الاستراتيجي الذي تقوم به. بعد كده عندي إدارة المواهب. إدارة المواهب توجه حديث لإدارة الموارد البشرية ظهر في آخر التسعينات في كان مكتب هو يجري دراسات وأبحاث أو سنتر كده لإجراء الدراسات والأبحاث اقتصادية وإدارية وفي مجالات عدة، اسمه ماكنزي. قاموا بإصدار أو مقالة فتكتب فيها هذا المصطلح، الحرب على المواهب. فلما ظهر المصطلح ده ابتدى يكون دارج بين الشركات وبقية المقالات العلمية المتعلقة في مجال الإدارة والاقتصاد. والحرب على المواهب يقصد بها أن هناك منافسة على المواهب الموجودة في سوق العمل، وبالتالي كل الشركات أصبحت تنتقي أفضل الطالبين عن العمل عشان توظفهم عندها. فكان طبعا هو التنافس العالي كان بالنسبة للموهوبين يعتمد على نقطتين أساسيتين، اللي هو القيمة، إنه العنصر البشري ده أو الموظف ده أنا هعينه إيه القيمة اللي هيضيفها في الشركة، لازم يكون عنده قيمة، والتفرد، يعني أنا بحاول أجذب أكتر موارد بشرية يونيكنس، أكثر موارد بشرية عندها ندرة، عندها مواهب مش موجودة في غيرها. وعلى فكرة دايما المواهب نادرين، انت ما تشوف الموهوب لازم يتميز عن الناس العادية، فبتلاحظ انه هو منفرد بشيء او بميزة، سواء كانت فطرية او كانت مكتسبة بالتدريب والممارسة او يعني تطوير الذات وتطوير المهارة او تطوير خبراته في العمل، وبالتالي تفرد وتميز عن غيره. فكانت النقطتين دي عشان نعتبر أن الموهوب هو عبارة للشركة ويمثل للشركة ميزة تنافسية، أن يقدم قيمة مضافة للشركة. في النقطة الثانية أن يكون لديه تفرد أو تميز في العمل.